سرقوا منا الزمان العربي، سرقوا فاطمة الزهراء من بيت النبي. يا صلاح الدين، باعوا النسخة الأولى من القرآن، باعوا الحزن في عيني علي، كشفوا في أحد ظهر رسول الله، باعوا الأنهر السبع في الشام، وباعوا الياسمين الأموي. يا صلاح الدين، باعوك وباعونا جميعا في المزاد العلني. سرقوا منا الطموح العربي، عزلوا خالد في أعقاب فتح الشام، سموه سفيرا في جنيف، يلبس القبعة السوداء، يستمتع بالسيجار والكافيار، يرغي بالفرنسية، يمشي بين شقروات أوروبا كديك ورقي. أتراهم دجنوا هذا الأمير القرشي، أتراهم دجنوا هذا الأمير القرشي. هكذا تخصى البطولات لدينا يا بني. سرقوا من طارق معطفه الأندلسي، أخذوا منه النياشين، أقالوه من الجيش، أحالوه إلى محكمة الأمن، أدانوه بجرم النصر. هل جاء زمان صار فيه النصر محظورا علينا يا بني؟ ثم هل جاء زمان يقف السيف به متهما عند أبواب القضاء العسكري؟ ثم هل جاء زمان فيه نستقبل إسرائيل بالورد وآلاف الحمائم والنشيد الوطني؟ لم أعد أفهم شيئا يا بني، لم أعد أفهم شيئا يا بني. رهنوا الشمس لدى كل المرابين، وباعوا بالملاليم القمر، كسروا سيف عمر، شنقوا التاريخ من رجليه، باعوا الخيل والكوفية البيضاء، باعوا أنجم الليل وأوراق الشجر. سرقوا الكحل من العين، وباعوا في عيون البدويات الحور. أجهضونا قبل أن نحبل، أعطونا حبوبا تمنع التاريخ أن ينجب أولادا، وأعطونا لقاحا يمنع الشام بأن تصبح بغدادا، وأعطونا حبوبا تمنع الجرح الفلسطيني أن يصبح بستان نخيل، وأعطونا مرجوانا لقتل الخيل أو قتل الصهيل. وسقونا من شراب يجعل الإنسان من غير مواقف، ثم أعطونا مفاتيح الولايات وسمونا ملوكا للطوائف. يا صلاح الدين، يا صلاح الدين، هل تسمع تعليق الإذاعات؟ وهل تصغي إلى هذا البغاء العلني؟ أكلوا الطعم وبالوا فوق وجه العنفوان العربي. ما الذي يجري على المسرح؟ من يجذب خيطان الستار المخملي؟ من هو الكاتب لا ندري، من المخرج لا ندري، ولا الجمهور يدري. يا بني، إنهم خلف الكواليس وهم يغتصبون امرأة تدعى الوطن، ويبيعون الخلاخيل برجليها، يبيعون البساتين بعينيها، ويبيعون بكأس من الويسكي أملاك الوطن. سرقوا منا الزمان العربي، سرقوا منا الزمان العربي، أطفأوا الجمر الذي يحرق صدر البدوي. سرقوا منا الزمان العربي، أطفأوا الجمر الذي يحرق صدر البدوي. علقوا لافتة البيع على كل الجبال، سلموا الحنطة والزيتون والليل وعطر البرتقال. منعوا الأحلام أن تحلم، منعوا الأحلام أن تحلم. ساقوا كل أنواع العصافير التي تكتب أشعارا إلى السجن. فهل جاء زمان صار فيه كل من يحمل صندوق سلاح كالذي يحمل صندوق حشيش يا بني؟ ثم هل جاء زمان أصبح التحرير والتخدير فيه توأمين؟ ثم هل جاء زمان أصبح الفعل به ضد اليدين؟ ثم هل جاء زمان صار فيه الحرف ضد الشفتين؟ يا صلاح الدين، هذا زمن الردة. يا صلاح الدين، هذا زمن الردة والمد الشعوبي القوي. أحرقوا بيت أبي بكر، أحرقوا بيت أبي بكر، وألقوا القبض في الليل على آل النبي. فشريفات قريش صرن يغسلن صحون الأجنبي. فشريفات قريش صرن يغسلن صحون الأجنبي. يا صلاح الدين، ماذا تنفع الكلمة في هذا الزمن الباطني؟ ولماذا نكتب الشعر وقد نسينا حتى الكلام العربي؟
سرقوا منا الزمان العربي، سرقوا فاطمة الزهراء من بيت النبي. يا صلاح الدين، باعوا النسخة الأولى من القرآن، باعوا الحزن في عيني علي، كشفوا في أحد ظهر رسول الله، باعوا الأنهر السبع في الشام، وباعوا الياسمين الأموي. يا صلاح الدين، باعوك وباعونا جميعا في المزاد العلني. الله غالب.